طيبة؟ أكيد طيبة. اهلا وسهلا فيك، نورت صيدا. ميرسي عباس حبيبي. صباحو صباحو، أنا اليوم عندكم هيدي الجزيرة، هيدي القلعة، وهيدي المدينة. يعطيك ألف عافية. الله يعافيك. تفضل، شرفت شربال، اهلا وسهلا فيك بصيدا. ميرسي لك حبيبي. يا ابن عيونك. 16 ايلول، انا اليوم بصيدا، كل عيد وانتم بخير. شو عم بعمل؟ وهيدي قلعة صيدا وراي، دخولية 75,000 للبنانية، 150,000 للعرب، و300,000 للأجانب. وعلى فكرة إذا جيتوا على صيدا في كتير أماكن حلوة فيكم تزوروها. أكيد في القلعة البحرية والقلعة البرية، قلعة سان لوي، في الجوامع، في المقامات، في الكنائس، في الخانات، في الحمامات، في المتاحف، في المواقع والساحات. الجنوب من صيدا، بحبك يا لبنان يا وطني الغالي، بحبك. وقريبا بتشوفوني بصور، وعلى امل اول ما تتحسن الاوضاع زور كل الجنوب. والله يحميكم ويحمي جنوب لبنان ويحمي كل لبنان. ايدي بايدك، ولبنان اجمل، ولازم كمان يكون انظف.